السلام عليكم، حياكم الله في الجزء الرابع من مشروعنا تحويل التشارجر 68 إلى تشارجر هيلكات. للي فاتت الأجزاء السابقة أنصحك أنك تشوفها قبل ما تكمل في الجزء هذا عشان تعرف حنا وين وصلنا بالضبط أو إيش قاعدين نسوي. اليوم عندنا أشياء كثيرة جدا لازم نسويها. أولا شيء جدا مهم أننا نركب الراديترات هذولي. طبعا لكل راديتر مهمة معينة وكل واحد منهم ما يغني عن الثاني، يعني لازم نركبهم الثلاثة. أولا عندنا الراديتر الأول اللي هو راديتر الموية اللي يبرد الماكينة، بعدين عندنا راديتر الموية برضو حق السوبر تشارج اللي يبرد السوبر، بعدين عندنا مبرد المكيف أو يسمونه الكوندنسر، وعندنا المروحة اللي هناك. زي ما قلت لكم المشروع هذا راح يكون وكالة بحت، يعني المروحة راح تكون وكالة لأننا نحتاج الفيش هذا حق الوكالة. وعندنا كم قاعدة هنا ومدري إيش، والأهواز هذه برضو حقت هلكات وكالة، والكوع حق البلف حق الحرارة يعتبر وكالة برضو، هذا البارت نمبر حقه أو رقمه، رقم القطعة يعني. وعندنا بلف رياضي أو ثرموستات رياضي يفتح على درجة حرارة أقل عشان يبرد السيارة، خاصة في أجواءنا الحارة هذه. بسم الله، خلونا نبدأ أولا بالشيء البسيط هذا لكنه يعتبر مهم، اللي هو نركب البلف الرياضي أو بلف الحرارة أو الثرموستات هذا. بعدين نركب الكوع، تركيبة جدا بسيط، تحط البلف كذا، بعدين تركب الكوع كذا وتركب المسمارين من هنا وانتهينا. وهذا الكوع ركبناه. خلونا ننتقل للمهمة الثانية. طبعا مهمتنا الثانية يا جماعة أننا ناخذ مقاسات للراديتر. هذا الراديتر راح يركب زي كذا، وتشوفون الهوز هذا حق الوكالة راح يكون تركيبه في الكوع هنا، بعدين يشبك في الفتحة هذه، فراح يكون كذا. وضعنا صراحة كويس، لكن المشكلة أن هذا الراديتر ما هو بحق السيارة هذه، هذا حق تشارجر موديل جديد، فيبغى لنا نفصل له قواعد، بعدين نحاول نثبته ونشوف لنا جلد عشان أي اهتزاز أو مطبات ما يسبب إزعاج لنا ويسبب رجة في السيارة. طبعا خطتي يا جماعة أني أولا أقص القواعد اللي جات مع الراديتر نفسه، لأنها لو تلاحظون مرتفعة أعلى شوي من الراديتر، فما تخلي الراديتر يصك مباشرة في البدي حق السيارة، تعطيه مسافة، والمسافة هذه تسبب مشاكل بعدين، ان الهواء ما ينسحب مباشرة من ضمن الراديتر، ينسحب من برا. فيبغى لنا نقص هذه القاعدة وهذه القاعدة هنا، وبرضه ننحت شوي من هذولي اللي هنا. هذولي مهم مجرى مياه، هذه بس سنون حقت مسامير. وطبعا الراديتر راح يركب زي كذا في السيارة، فنقدر نستخدم هذه، نحفر فيها حفرة هنا وبرضه حفرة هنا، ونخليها هي القاعدة. عندنا ثنتين فوق وبرضه ثنتين تحت، هنا واحدة في الجهة الثانية واحدة. هذه لقيتها موجودة في العدة عندي، بس شوفوا الشيء الجميل انها تركب مباشرة هنا. شوفوا هذا بالضبط اللي ابغى اسويه انا. فايش بسوي؟ بحاول اقصها من النص بالضبط، عشان واحدة تكون هنا والثانية تكون في الجهة الثانية هنا. وبرضه اذا قصيتها من النص بحاول اخليها على زاوية 90، عشان فتحة تكون هنا مثلا، والفتحة الثانية تمسك البادي ويثبت الراديتر من الجهة العلوية، ومن تحت برضه بيكون نفس الشيء. هذه طبعا 1.5 ملي، فان شاء الله انها بتكون قويه. وطبعا ما راح اثبتها على مسمار مباشره زي كذا، راح يكون بينهم زي الجلده عشان تمتص الصدمات او تمتص الاهتزازات. وهذه القطعتين يا جماعه وقصيناهم، مو بنفس الطول 100%، لكنهم لا بأس. راح نصنفرهم الحين، ننظفهم عشان ما يبقى فيه حواف، ونحاول ناخذ المقاسات عشان نخليهم زاوية 90. للأسف يا جماعة طلعت ضعيفة وانكسرت أول ما ضربتها وبديت أعفطها، فأتوقع أننا راح نشوف لنا حل بديل. قاعد تطالع في الراديترين هذولي وركزت في الفتحات اللي موجودة هنا وموجودة في الراديتر الثاني حق السوبر، واتضح أنها مطابقة 100%. شوفوا خلوني أوريكم بس. هذا الراديتر العلوي مطابق مع فتحات هذا بالضبط، يعني عادي حركة بسيطة. وهذه اللي هنا نفس الشيء، وهذولي برضو على نفس الفتحات. فليش أشيل البراكت أو القاعدة هذه؟ بما أني أقدر أستخدم الراديترين راح يكونون ثابتين في نفس المسامير. هذا راح يكون من داخل السيارة من هنا، الراديتر الكبير راح يكون من هنا، والراديتر الثاني اللي فوق راح يكون من برا، وكلهم على نفس الفتحات بمسمار واحد يثبتون. اتوقع ان هذه افضل طريقه، يعني بحكم اني ما ودي احفر واجد هنا صراحه، لان شوفوا ما شاء الله اصلا في فتحات من زمان. بالنسبه للمسامير لقيت مسامير عندي نفس مقاس السنون، ما عليكم راح اطقم ان شاء الله مسامير نوع واحد بعدين، بس حاليا بس عشان نتاكد ان كل شيء يركب. تشوفون المسامير هذه كيف تركب في السنه مباشره على طول، خلاص ركبت. الثاني برضه نفس الشيء، يركب في السنه
مباشرة. وبرضو الثالث اللي كان هنا في ايه هذا هو يركب هنا. طبعا هذا ما نحتاجه خلاص، حنا نحتاج 2 هنا و2 من الجهة الثانية. ان شاء الله بكرة بروح اشتري مسامير نوع ثاني بالنسبة لي بكرة، بس بالنسبة لكم خلال الدقائق القادمة يعني. بس حاليا نبغى نركب الراديترين مع بعض بالمسامير هذه اللي موجودة عندنا، نتأكد كل شيء كويس ونعتمد الطريقة هذه ان شاء الله. طبعا حاليا ابغى اخذ مقاس للراديتر هنا عشان نعرف الحفر اللي راح نحفره. وعندي الجهاز هذا، لو تلاحظون الجهاز هذا حق الميول، يعني لو ميل كذا او كذا راح يعلمني او يعطيني قراءة هنا انه مايل. هذا الشيء من افضل الاشياء في العالم اللي يساعدك انك تحفر بسهولة. وهذا اول مسمار للراديتر وحفرناه. طبعا هذا اللي على اليمين هنا هذا تشوفون كيف. من الجهة الثانية لا بأس به هنا. والحين يبغى لنا نحفر تحت برضه وبعدين الجهة الثانية ان شاء الله. لا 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 ما شاء الله ركبنا الراديتر ولله الحمد. وما شاء الله تبارك الله موزون جدا. لو تلاحظوا الخطوط حقت الراديتر نفسه، ولاحظوا العمود او الجسر اللي فوق اللي هو السبورت حق الراديتر، تشوفون كيف الوزنية ما شاء الله تبارك الله. وزنية جدا جميلة ولله الحمد، وانا فخور جدا بالاداء حقي. لكن هذا الخبر الجيد. الخبر اللي مو بجيد، حاولت اركب هذا لكن ارتفاعه من هنا الى هنا اكبر من المسافة هذه من هنا الى هنا، فيتعدى شوي. ومو بس كذا، يصك في هذا السبورت اللي طالع على قدام. فللأسف بنضطر اننا نقص من هنا، بعدين نقص من هنا، ونقص هذا كامل ونطلع برا. وبرضه هنا انا بركب مسمار بس ماني قادر لان هذا الشيء موجود، فغالبا راح اقص كذا سيدة الى هنا تقريبا. فبرضه من الجهة الثانية نفس الشيء، في قص كثير للأمانة. ما كنت أتمنى أني أوصل للمرحلة هذه، لكن مضطرين إذا نبغى نكمل الشغل. والحمد لله جهزنا أول مكان. لو تلاحظون خليت هنا زاوية لأن هنا في فتحة مسمار للصدام، فما أقدر أشيل الجهة هذه للأسف. وحفرنا الجهتين، الجهة هذه والجهة الثانية خلصنا منهم. باقي الجسر العلوي والله إني متخوف إني أقصه صراحة، لكن خلوني أوريكم ليش نحتاج إننا نقصه. دقيقة بجيب الراديتر الثاني. شوفوا لو تلاحظون المسامير على الفتحات بالضبط، لكن شوفوا كيف قاعد يضرب هنا. تشوفون لازم ينقص للأسف. وبكذا ما شاء الله خلصنا من التركيب المبدئي للراديتر حق السوبر، وبرضه الراديتر حق الماكينة والمروحة ان شاء الله بعدين بنركبها. طبعا اقول لكم مبدئي ليش؟ لان المسامير راح تتغير ان شاء الله، والجلد راح اركب جلد احسن. وبرضه هنا يبغى لنا زي الجلدة تكون هنا عشان المروحة ما تسحب هواء من هنا، لا تسحب هواء تخليه يمر كامل على الراديترين. برضه هنا يبغى لنا زي الجلدة. الراديترات باذن الله ثابتة وما في اي ضجيج، ما في ضجة كذا ولا ازعاج ولا شيء. فانا جدا فخور. طبعا باقي لنا هذا راديتر المكيف او الكوندنسر، بس مو الحين بنركبه، اخر شيء ان شاء الله، لانه برضه يبغى له قواعد وراح نركبها هنا ان شاء الله. وغيرنا المسامير حقت الراديتر بمسامير جديده، والاحلى من هذا انها طقم وتمسك الراديترين صح. والحمد لله الحين الراديتر والمروحه ومبرد السوبر كلهم ثابتين وما شاء الله ما يتحركون، ما في اي اهتزاز ولا ضجيج ولا شيء الحمد لله. لو تلاحظون هنا عندنا فتحتين، الفتحتين هذه خاصة بتبريد الزيت حق الجير. تشوفون هنا فتحة، والفتحة الثانية هنا قفلتها لأني أخذت عينة عشان أشتري قطعة. هذه الفتحات نحتاج أننا نقفلها. ليش؟ لأن سيارتنا زي ما تذكرون أنها جير عادي،
ما هي اوتوماتيك، فما نحتاج مبرد زيت. القير العادي ما تحتاج له مبرد، فعشان كذا اخذت البلج اللي هنا او الوصله اللي هنا، ورحت اخذت مقاسها عشان نشتري تكفيله. وايش قصدي بالتكفيله؟ الحين اوريكم. هذه طبعا هذه بلج يسمونه او سداده خلونا نقول. فكرتها انك تروح للمكان اللي ما تحتاج منه او تركب فيه ماسوره او تحتاج انك تستخدمه، تقفله بالبلج هذا. المفروض انه يركب، بس انه صعب اصور واركب، بس تشوفون كيف. خلاص كذا نقول اننا بنقفل الفتحتين هذه بدون ما نحتاجهم، ونتاكد 100% باذن الله انها ما تهرب. ليش؟ لان السداده هذه فيها جلده. خلوني اطلعها اوريكم. تشوفون فيها جلده نفس الوكاله، تزيتها شيء خفيف بس عشان ما تنقطع وانت تركب، وتقفل امورك طيبه. والحين نكمل في تركيب اهواز الراديتر. طبعا هذا الهوز راح يكون الهوز التحتاني او الهوز السفلي، وهذا الهوز العلوي. راح يكون تركيبه كذا في الكوع هذا، وبعدين يركب في الطرف الثاني هنا. بس مشكلته انه طويل بزياده، يعني لو ابغى اركبه كذا شوفوا كيف بيدخل مثلا في الجهه هذه هنا، وهنا ما يوصل، او مو ما يوصل، يتعدى الفتحه. فيبغى لنا نقصه تقريبا نخليه يوصل الى هنا. فعشان نتاكد اولا خلوني اركب عشان اخذ المقاس. شايفين قديش الفرق؟ كل هذا من هنا من عند اصبعي ورايح زايد ما نحتاجه. فاتوقع اني بقص هنا احتياطا عشان ما ابغى اقص قصير بزياده وتورط في نفس الوقت، عشان حتى لو كان زياده الهوز يرجع على ورا شوي عادي. الهوز هذا فيه سبرينج جوته، فمع الضغط العالي والطرمب انها تشفط بسرعه ما راح ينكمش، فالمفروض ان هذا كويس. فخلوني اقصه من هنا وارجع لكم. بالله ايش رايكم؟ 100% صار الطول تمام، وما في اي عفطات او زوايا صعبه مثلا على الهوز نفسه. خلصنا الهوز هذا، نروح للهوز الثاني. طبعا الهوز هذا شوي معقد، مو هو بنفس اللي قبل، فيه اكثر من هوز مشبوكين مع بعض. وبرضه عندنا الهوز هذا اللي يكون راجع الى طرمبه المويه العلويه او خزان المويه الاضافي. هذا ينشبك هنا تحت في الجهه هذه، هنا في فتحه عوامة او طرمبة المويه، والثاني ينشبك في الراديتر هنا تشوفون. فعشان كذا يبغى لنا اولا نتاكد اذا الجهه اللي هناك فوق هذيك الجهه العلويه تشبك تمام. الجهه هذه يبغى لنا نقصها او نعدل الراس حق الهوز نفسه عشان يجيك سيده ما يروح كذا. فبضطر الحين افكهم واحد واحد واتاكد انهم يركبون تمام او لا. طيب هذا اول هوز، حطيت الشداد هنا عشان ما اضيعه، وهذا الهوز يركب بسلام. تشوفون تمام وطالع على كذا. تشوفون كيف بعيد شوي عن المدخل حق الراديتر، لأن في قطعتين، في قطع بلاستيك اللي يطلع منها الهوز الصغير هذا، وفي القطعة الثانية اللي هو الهوز نفسه اللي ينشبك في الهوز أو ينشبك في مخرج الراديتر مباشرة. فالحين ايش يبغى لنا نسوي؟ يبغى لنا نميل هذا شوي عشان ينزل تحت، ونجيب القطعة الباقية نتأكد كل شيء تمام. وهذه القطعة البلاستيك اللي أقول لكم عنها تدخل هنا ويطلع منها الهوز الصغير. بس المشكلة إني ماني متأكد الهوز أخليه يروح كذا ولا هنا، بس غالبا بخليه يروح كذا لاننا بنحتاج انه يصير زي كذا. في الاخير اصلا الهوز مرن ترى، يعني اقدر اذا بغيت الف الهوز على اي درجه ابغى اقدر. فغالبا راح يركب هذه او تركب البلاستيكه هذه كذا ممكن، ونجيب الهوز الاخير اللي يركب هنا. تشوفون كيف الزياده اللي عندنا؟ خلينا نجيب اللمبه هنا عشان تشوفون واضح. تشوفون عندنا زياده مره كبيره في الهوزين، تشوفون كيف؟ فغالبا يا هذا بينقص يا هذا بيقصر شوي. اوكي ركبنا الهوز السفلي. طبعا الحين بتلاحظون ان الهوز هذا مو مثبت، برضو من هنا ما ثبتنا ومن هنا ما ثبتنا. كلها ليش؟ لان هذا تثبيت مؤقت او تركيب مؤقت. ما ابغى اشد كل شيء وانا ماني متاكد من المقاسات الصحيحه، خاصه اني الى الحين هذا ما ادري كيف بركبه صراحه. لو تلاحظون عندنا الفتحه حقته هنا، هذه الفتحه هي اللي بيركب فيها طرف الهوز الصغير هذا. فما ادري صراحه، لو بركبه كذا الفتحه بتصير جهه البدي، فما نقدر نركب الهوز. واذا بركب الجهه الثانيه اللي هي هذه ما له قواعد تثبته من هناك، قواعد تصير هنا والفتحه هنا. فالى الحين والله ماني عارف صراحه، بس بنخلي الهواز زي كذا لين بعدين. طيب يا الربع، شفتوا المنطقه هذه اللي قاعد اقول لكم ما ندري كيف بنعلق فيها التانكي الاضافي؟ فكرت كثير وطلع معي اني اقدر اعلقه كذا او اثبته. تشوفون حتى جبت جلده هنا، نقدر نخليه مثلا زي كذا. تشوفون كيف؟ طيب بتسألون الماسور اللي هناك اللي طالع من هنا من الطرف ايش بتسوي فيها؟ بضطر احفر. شوفوا حتى حطيت علامة اكس هناك بالابيض
شوفوا العلامة هذه كيف، وهنا كان في حديدة وشلتها، الحديدة هذه تطلعنا على طول على الكفرات. فوش بسوي؟ بحفر هنا مثلا مقاس ما أدري كم سنتي عشان تدخل الفتحة هذه من الفتحة اللي حفرناها كذا، وتثبت بالقواعد هذه، هنا قاعدة وهنا قاعدة، وعندنا الهوز جاهز. أنا كنت أفكر إني أركبه كذا، لكن الحين بما إني بسوي الحفرة هذه فالهوز بيدخل من هنا ويركب، يعني خلوني أوريكم، يركب كذا في الحفرة من جوا، وهذه الجهة الثانية تركب هنا مباشرة، بس بنضطر نميل هذا شوي هناك. فأتوقع أن هذا أفضل حل. بالله ايش رايكم في القصة؟ قصة جدا احترافية. بصنفر بعد شوي، بحط جلدة كذا عشان ما تقطع الهوز حقنا او تقطع نفس البلاستيك هذه. لكن شوفوا التركيب كيف ما شاء الله، شوفوا هناك الفتحة كيف بالملي يا عزيزي، بالملي ما شاء الله تبارك الله. شوفوا حتى اصلا صار الحين ثابت. الحين بس يبغالي اوزنه، بحاول اوسع الفتحة شوي عشان اقدر احرك نفس التانكي قد ما اقدر. وتأكدت إذا هو على الكبوت يعني يضرب في الكبوت ولا لا، بس الحمد لله أمورنا سهلات إن شاء الله ما يضرب. وهذا راح يكون الشكل النهائي لخزان الراديتر. شايفين كيف الوصلة هناك خليتها، شوفوا كيف، ومن هنا بنثبته بالقاعدة الأولى هذه، بعدين بالقاعدة الثانية هذه، مسمار هنا ومسمار هنا. بس شكله شوي مايل لكنه ما راح يضر يعني على الشكل النهائي. نقدر نرفع إذا يعني شفناه إنه مايل بزيادة، نقدر نحط هنا جلدة مثلا ونخليه يرتفع شوي من وراء ونعدل الوزنية. بس أهم شيء عندنا هنا أن الهوز وضع سليم وما في أي مشاكل. طبعا بأصبغ المنطقة ذي، أعالج أي يعني جروح سويناها، وبرضه أحط جلدة حول الهوز نفسه عشان ما يتجرح مع الاهتزازات. الشيء هذا يا جماعة من أجمل وأفود الأشياء اللي شريتها واستفدت منها. خلوني أوريكم كيف يشتغل. طبعا هنا حطينا الحفرة هذه تقريبا زي الصامولة، تركبها هنا في الفتحة، بعدين تكبسها وتصير زي الصامولة هنا وتركب فيها المسمار. طبعا لازم تستخدم معها المسدس هذا، معليش على يدي المعدومة، بس تعرفون الواحد وهو يشتغل ينسى يلبس جلافز ويتحمس. المهم نفتح المسدس حقنا كذا أو الأداة هذه، بعدين نركب الحبة هذه زي كذا بالطريقة هذه. إذا ركبناها للأخير نيجي هنا، بعدين نكبس، وبعد ما كبسناها هذه الصامولة عندنا جاهزة هنا. شوفوا كيف مرتب شكلها، وكأنها صامولة من زمان أصلا موجودة هنا. طبعا هذا المسمار اللي راح نثبت عليه إن شاء الله، ويركب زي كذا. زي الحلاوة يا عزيزي، ولا يتحرك ولا شيء، ممتاز جدا. شغل وكالة ما شاء الله، مسامير هنا وهنا ما يتحرك أبدا، ما شاء الله تبارك الله. شغل نظيف يا جماعة، شغل نظيف. قاعد أحاول يا جماعة أثبت الراديتر هذا أو الكوندنسر حق المكيف مع الراديتر حق السوبر، وبرضه الراديتر حق الماكينة. فقاعد أجيب طريقة مثلا إني أفصل قواعد، فحطيت هذه السن اللي هنا عشان نقدر نركب فيها مسمار. فيبغى لي الحين مثلا قاعدة بحرف ال تيجي كذا، نشبك هنا مسمار أو نركب هنا مسمار وهنا مسمار. الفكرة المبدئية اللي في بالي إني أحط قاعدة زي كذا، تشوفون نقصها من هنا من عند إصبعي هنا، ونحفر حفرة في النص كذا، والجهة الثانية هذه برضو نحاول نحط سبيسر هنا من ورا عشان تتقدم قدام وتصير مطابقة بالملي على الفتحة هذه. بعد محاولات عديدة طلع معي شيء زي كذا. طبعا صبغتها، تشوفون كيف كذا تكون ممتازة جدا. بس مشكلتها لو تلاحظون الفتحة اللي هنا ما هي مطابقة مع الفتحة اللي موجودة في الكوندنسر نفسه، فيبغالنا نجيب سبيسر نخليها قدام شوي عشان تكون مطابقة. لا أحد يضحك يا جماعة، بس هذا الشكل اللي طلع معي. شوفوا المسمار هذا يركب هنا، سبيسر هذه هي اللي راح تكون هنا، والسبيسر الصغيرة هذه هي اللي بتكون بين القاعدة والراديتر حق السوبر. بركبها عشان تفهمون. أولا بنركب الجهة هذه زي كذا، تشوفون كيف كذا تقريبا عدلنا أول جهة. الجهة الثانية نحط سبيسر هذه من هنا من ورا ونركب المسمار. تشوفون كيف أحس شكلها حلو صراحة. بالله كيف هذه أول زاوية، باقينا الحين 3 زوايا نكملها. وبكذا يا جماعة سوينا ال3 زوايا. هذه الأولى، هذه الثانية هنا، نفس الفكرة كلهم حرف ال، سبيسر من ورا من هنا وسبيسر من قدام عشان يكون الشكل كذا متوازن. تشوفون كيف. وبرضه هذه الزاوية الثالثة. طبعا أنا أقول لكم 3 ليش؟ لأن الرابعة ما ركبت شيء للأسف. القاعدة حقت الكوندنسر هنا، لكن القاعدة حقت المسمار
تشوفون كيف؟ فيبغى لي زاويه كذا تيجي حرف ال، لكن امانه ما اتوقع اني احتاج، لان لو تلاحظون مو مره يتحرك يعني، والراديتر هذا ما فيه مويه، فيه غاز فقط، فما في حركه مره كثير. ممكن بعدين اركب، بس حاليا ما راح اركب. تشوفون هنا حطيت زي الجلد الصغيره عشان تمسك الراديترين انهم ما يصكون في بعض، او اذا صكوا في بعض هذه على الاقل تمتص المخشات عشان ما يمخشون بعض ويتاكلون مع الوقت. تشوفون حطيت في الاربع الزوايا، وبكذا مجموعه الراديترات كامله ثبتناهم في بعض تثبيت جدا احترافي، ما يتحركوا الحمد لله. نيجي الجزئيه جدا مهمه، الا وهي تركيب الضفيره. طبعا هذه ضفيره وكاله حقت تشارجر او تشالنجر هيلكات من الوكاله، ضفيره زي ما هي كامله. هدفنا الحين اننا نشبك كل حساس موجود في الضفيره هذه في كل، او عفوا كل فيش حق حساس في الحساس المناسب له. هنا الشيء الجميل ان كل شيء مكتوب عليه اسمه. تشوفون هنا حساس النوك، هنا الكويل اللي هو حق البواجي رقم 3، هنا مثلا سوبر تشارجر اوت اللي هو حساس السوبر اللي يقرا الماء او نسميه الماب سنسر. هنا عندنا مثلا البرشر او ضغط الزيت، حساس ضغط الزيت. كل شيء مكتوب وكل شيء بيكون سهل باذن الله. طبعا قبل ما نبدا لازم نفهم ان في جهتين للماكينه، راس يمين راس يسار، او جهه السواق وجهه الراكب، والاسلاك برضو جايه على جهتين للسواق وللراكب. طيب نجي للجهه اليسار، عندنا كويل 2 كويل 4 كويل 8 عفوا 6 وكويل 8. هذه حقه البواجي اللي هنا 2 4 6 8 نشبكهم بالطريقه هذه. وهنا عندنا السلكين حقه الالترنيتر او اللي هو هذا هو الدينامو. طبعا الحلو في الضفيره هذه انها ضفيره وكاله، عشان كذا عندنا الامان الاحمر هذا بعد ما تركب الفيش نفسه تضغطه هنا وخلاص، ما تقدر تسحب الفيش ابدا الا اذا فكيت الاحمر هذا. وبرضه بما انها ضفيره وكاله فعندنا هذه تشوفون اللي زي المسامير تدخل في الفتحات اللي هناك عشان تثبت السلك وترتبه هنا. زحمه صح؟ لكن الازحم من هذا كله ان هذا الفيش وهذا الكمبيوتر الثاني الفيش برضه لازم يدخلون من الفتحه هذه لداخل السياره، لان الكمبيوتر الاساسي راح اركبه داخل السياره. لكن المشكله ما يكفون، فعشان كذا بنضطر نوسع الفتحه هذه اكثر. ركبنا الراس اليمين او الكويلات حقت الراس اليمين، الكويلات حقت الراس اليسار. هذه الفتحه بحفرها اخر شيء عشان اتاكد ان كل شيء موزون. الحين عندنا شويه خرابيط هنا، هذه حقت حراره الزيت وهذا حق ضغط الزيت. مكانهم هنا تشوفون، هنا في 2، هناك في واحد جنبه. مشكلتهم صعبين جدا اني اوصل لهم، فما ادري، اتوقع اني بنزل كذا، ممكن هذا افضل طريقه اني اركبهم اتوقع، او اني انزل لهم من هنا، بس ما اقدر، لازم الدينامو ينفك. ما ودي افكه صراحه لاني ركبت السير. تشوفون خلاص، بس بشوف يعني ما راح اغامر، اذا لازم افك الدينامو بهكه ما عندي مشكله، بس قاعد احاول ادور طريقه. هذا برضو للدينامو، عندنا الاحمر ينشبك هنا في المسمار اللي هنا، هذاك اللي هناك، وعندنا اللي هو الفيش حقه او السولونويد حقه ينشبك في مكان ما هنا، في له فيش هنا بعد. وفكينا الدينامو عشان نقدر نوصل للحساسين اللي هنا، حساس حراره الزيت وحساس ضغط الزيت. وهذه الحساسات وشبكناها والحمد لله على السلامة. الحين رجع الدينامو مكانه، بس قبل ما ارجع ودي اركب الاسلاك حقته اول. الدينامو راح يركب فيه سلكين، السلك الاحمر هذا اللي هنا، وبرضه الفيش الصغير هذا راح يركب في الفتحة اللي هنا. كذا ركبنا الاسلاك حقته، والحين وقت التركيب في المكان. مشكلته ترى مره ثقيل فبيكون صعب علي، الله يعين بس. وخلصنا الدينامو، خلصنا الاسلاك حقته، شبكت حساس هنا حق الكام، وهنا حساس الفي في تي مع الوصله هذه، وينشبك هنا. عندنا حساس الشكمان لو تلاحظون هناك عندنا 2 طبعا، ينزل واحد هنا وواحد هنا. ماكينه الهلكات الطبيعيه فيها 4، لكن هذه لانها سواب ومشروع مدري ايش يجي فيها 2 فقط يكفون. بس هذول الباقيين عندنا هنا حساس نوك ما نوك، يبغى لنا ننزل لهم من تحت عشان نقدر نركبهم. طبعا عندنا نوك من هنا
نوك سنسر هنا ونوك سنسر هنا برضو، وعندنا برضو حساس الكرنك يكون تحت هناك. ان شاء الله انها سهله، بس يبغالي امدد الاسلاك تحت. وهذا حساس النوك وركبناه. احنا الحين تحت السياره، وبما اننا تحت السياره هنا حساس الاكسجين، فخلونا نركب حساس الاكسجين الاول. برضو في واحد ثاني في الجهه الثانيه هنا، كذا شكل حساس الاكسجين. طبعا يجيك قصير، بس انا ركبت الوصله، ما ادري اذا بحتاج الوصله ولا لا، لكن احتياطا بركبها، اذا ما احتجتها بفكها. وهذا الحساس ركبناه. الفيش حقه اللي هناك هذا هو، ما يوصل. شوفون كيف قاعد احاول اسحبه بس ما يوصل. الحمد لله ان عندنا وصله. وهذه الجهه الثانيه، خلونا نركب النوك سنسر او حساس النوك هنا. بعدين عندنا حساس الكرنك اللي هو هذا. طبعا لا يغركم الحجم الصغير ذا، اذا خربان السياره ما راح تشتغل، انسى. طيب بما اني تحت اكتشفت حاجتين. عندنا مشكلتين. المشكله الاولى ان الراس الثاني حق الشكمان هذا ما في حساس شكمان، او ما في فتحه حساس شكمان زي هذه، فيبغالنا نعدلها. المشكله الثانيه ان عندنا ضفيره السلف هنا. تشوفون هذه الضفيره حقت السلف، لكن للاسف السلف حقي انا في الجهه اليسرى من السياره، يعني الماكينه هنا جهه السواق، هنا الكفر اليسار، السلف هنا على اليسار. الضفيره حقت الوكاله السلف جاي على اليمين، فيبغالنا نسوي لها تمديدات، وبرضه يبغالنا نفتح هنا فتحه حقت حساس شكمان. للاسف يا جماعه راح نضطر نوقف هنا، لان الاشياء اللي بنكملها بنضطر نوديها الورشه عشان يرفعون السياره، يحفرون فتح الحساس شكمان، يمددون السلك حق السلف او الستارتر. لكن الأهم من هذا خلوني أوريكم شيء. شوفوا وش اللي عندنا، ما شاء الله تبارك الله. عندنا السوبر جاهز للتركيب إن شاء الله، لكن هذا برضو راح يكون في الحلقة الجاية إن شاء الله. فعموما هذا اللي كان عندنا اليوم. أتمنى أنكم استمتعتوا في الجزء هذا، كان جزء طويل وأعطيتكم كل التفاصيل، التجارب والأخطاء والنتيجة الأخيرة اللي مشينا عليها. لا تنسى تحط لايك، تشترك في القناة، تفعل جرس التنبيهات. السلام عليكم.